شوف البلوله. نحن ناس اهل اخوي، والغلط بين الاهل مو سمح. صحيح. انا جيتك عشان تمشي تنضم معاهم ليه واخوك ده يرجع لي قريشاتي، لانه الموضوع ده طول وبقى فيه حقارة، وانا اللي بحقرني امه ما ولدته. شوف يا فضيل، الرادي بيقول الناس تتنسى معابير الديمقراطية والمدنية. مشاكلكم التوم له دي حلوها بعيد مني، انا قاعد اتنسم. الغلط مو منك، الغلط مننا ده. انا ده ذاتي كان ماني زول اشتري زول اجي حجيك انت قايل انا جيتك راجي منك رجع، والله حارك تحل لي مشكلة. انا جيتك بس عشان امرق من اللوم ويقولوا جيتكن، لكن انا حقي بالقانون بجيبه، بضرعي بجيبه. اخوانا ما تخلونا نتنسم. انت هذا شنو شايفك نتنسم؟ اتنسم ان شاء الله تتنسمك الوجع اللي يقطع نفسك. ايش تتنسم؟ هذا بتشفط في فيكس حق نزل انت تتنسم. لكن بعدين نسيمك ده ما تنساه، لما البوليس اجيبوا لهم ليه ده يكرفسوه زي العتود ويدعوه في الدفار، ما تجي تحنسوا فيني انت واختكم شدوق ديك. الشرطة؟ هاي البوليس يجي خاشي هنا والله عكازي ده اللي يباو. شرطه شنو؟ يا اخواننا افهموا، قالوا لكم مدنية مدنية يا طير. وخاف المدنية البلد فيها بتبقى طلقتها ساكت. البوليس ده ما حلو. والله يقول لك كلام، النقاش معك ليس ذو جدولة، عشان كده احسن حاجة انت تعملها تمرق الحجار ديل عشان ما تضيعين ساكت. اسمع نشرة الميتين وفك حجارك. والله يا فضيل انت ضحي بعقلي ده، عقلي ده خدته في كفه وحلتكم كلها في كفه اللي يرجع عقلي. ده عقلك انت؟ نعم. جيب الرادي ده البلوله كده. انا اوريك الرادي. يا سلام، ده راديك صح؟ يوزن. لا ما شاء الله والله بوزنه لك. انت انصبرت لي؟ كله بتوزن بس اصبر. هاك الحجارة دي ابلاها بين الدين زول يسوين في بطارية خير منهم.